4 نصائح فعالة لتخفيف السعال أثناء الحمل. أولاً، أخذ قسط كافٍ من الراحة. ثانياً، الإكثار من شرب السوائل. ثالثاً، تناول الأطعمة الغنية بالزنك وفيتامين سي. رابعاً، تناول الليمون أو الزنجبيل مع العسل. أما زيارة الطبيب فتكون ضرورية إذا كان السعال مصحوباً بالحمى أو استمر لأكثر من 10 أيام، في حين يمكن تجنب الإصابة بالسعال عبر غسل اليدين بانتظام والتركيز على الأطعمة الغنية بالفيتامينات والمعادن وتجنب التواصل مع المصابين بالإنفلونزا.